شكرا. سوزان واشتياق، الله بخير. هلا. فينكم يا قلت لهم الله بخير؟ اشتياق كانت لازم هاي وتكتب على حاجه. اشتياق، انت بنيه وطلع من مو كل ساعة التلفزيون. يفززني علي شو حاتم. تسوين بهاي؟ انا كنت لعلي. شو شلون؟ قلت لك بيها اشتياق؟ فتحي لك. شوف لا شوف، والله أنا أقول قوية لك. خطيه. فتحي لك. مو انت اللي كتبت بيها. فتحي لك سوزان، فتحي لك شوية، فتحي لك. لا تعالي. إذا تعالي. كانت المدرسة. لا لا، قلبي فتحي لك، فتحي لك. شلونكم؟ زين. شو اخباركم؟ لا تمام. حسب والله اشتياق لازم هاي تقتل بعلي حازم خطيه. جيب خليها شوي اعطيك. قلب الكرسي عليك. ضمي هنا ويا من نبدي. هل ترتبط بالبنت الذكية او ما رايك باحساس المراة؟ يوم احنا واقعين على الرجال في ويا اليوم من نبدي؟ المسطره خلينا يمنا. نبدي. خليها بالذكاء. بالذكاء، كون اشتياق ذكية ولازم ايش يسموها هاي؟ مسطرة. مسطرة. جيبي لي شوي، الله عليك، شوي شوي، اها، بعد شوي شوي شوي. شوفك لا. اها، يلا شوفين.